لا تبالغ في حبك. لا تبالغ في حبك هو موضوع اليوم. بزاف ديال الناس كنعطيوهم الحب والتقدير والاهتمام واحد القيمه اللي ما كيستاهلوهاش، كتر ما كيستحقوا بزاف كاع. شنو كيوقع من بعد؟ هاد الناس كيتقلبوا علينا، كيوليو يديروا شي تصرفات اللي ما مفهومينش، شي تصرفات غرابين. شنو السبب ديال هادشي؟ وعطيناهم واحد القيمه كتر منهم. بحال ملي كنشدوا واحد البالون كنبداو نفخو فيه بزاف كتر ما كيستحق، شنو كيوقع؟ كينفجر علينا داك البالون. شنو السبب ديال هاد الانفجار؟ هو ان عطيناه كتر ما كيستحق، نفخناه بزاف ما بقاش فين غادي يزيد. فحال هكا بعض الناس ملي كتعطيهم واحد الحب كبير، واحد التقدير، واحد الاهتمام والقيمه، يعني كيتقلبوا، كيجيب ليهم راسهم بانهم صافي راه وصلوا للحد، دارونا جفاف اولا شي حشره تحت رجليهم. يعني صافي شدوا العالم وما فيه، يعني ملكونا كاملين دارونا في يديهم. يعني ما نقدروش نديروا شي حاجه بلا بهم. لهذا تعلموا تبغيوا راسكم، تعلموا تقدروا راسكم وتحترموا راسكم، تعلموا تعطيوا واحد القيمه كبيره لراسكم قبل ما تعطيوها لشي حد. راه حيتاش راه ما كاينش شي حد ما احسن منك، ما كاينش شي حد في الدنيا كيف ما بغات تكون القيمه ديالو في المجتمع احسن منك. واخا يكون عنده المال، واخا يكون عنده قيمه، واخا يكون عنده معارف، واخا يكون عنده يعني املاك، يعني ماشي احسن منك. يعني الله خلقنا يعني احنا سواسيه في هذه الدنيا هذه، وحتى في الاخره غادي نكونوا سواسيه. يعني ما كاينش هذا كتر مني ولا هذا قل مني ولا هذا زين مني ولا هذا حسن مني. لا، كنا فحال فحال، ما كاين شي حد ما حسن منك. كل واحد عاطيه ربي علاش قادر، كل واحد عاطيه ربي لداكشي اللي كيقدو. يعني ما كاينش شي حد ما حسن منا. علاش حنا غنعطيو واحد القيمه لواحد الشخص اللي اصلا ما كيستاهلهاش؟ اصلا ما كيستاهلهاش. كنعطيو واحد الحب، واحد الاهتمام، هذاك الشيء نعطيوه لراسنا. الغلط اللي كنديرو بزاف فينا، كنديروه بزاف بزاف، هو اننا ملي كنتلاقاو مع اصدقاء ولا عائله ولا شريك الحياه ولا الانسان اللي كنبغيوه، كنعطيوه واحد الحب اللي كتر ما كيستاهل. كنبقاو نبغيو ونهتمو والهضره الزوينه وبزاف ديال الحوايج في هذا الشيء، واحد القيمه يعني كنكبروا ليه الشان. يعني بالدارجه المغربيه شنو كيوقع في الاخر؟ هذا الانسان تيتقلب، يعني كيجيب ليه راسو ولا كيقول ليه راسو صافي راه هذاك الانسان ولا الملك ديالك انت او العبيد ديالك انت. لهذا ما تسمحوا لحتى شي واحد يديركم في هاد الفراغ هذا، في هاد بين قوسين يحطكم في هاد النقطه هذه ويدير بكم ما بغى. نبغيو ريوسنا، نهتموا بريوسنا. يعني بزاف فينا ما عندوش داك التواصل يعني الداخلي ولا داك التواصل الشخصي، انني ندوي مع راسي، انني نفهم راسي، انني نبغي راسي ونقدر راسي ونعطي راسي واحد القيمه اللي احنا ما نقدروش ما كنستاهلوهاش بالنسبه لشي واحد اخرين. مي حنا كنستاهلوا ديك القيمه، نعطيو راسنا قيمه اكثر ما كنستحقوا. علاش لا؟ نعطيوها لراسنا، ماشي شي حد اللي من بعد غادي يتقلب علينا، اللي من بعد غادي يعتبر راسو ولا الملك بالنسبه ليك او الشاف بالنسبه لك. يعني احنا حياتنا هذه، يعني الحياه ديالنا هي ملك لينا، احنا ملوك للحياه ديالنا. يعني من بعد الله احنا ملوك في شخصياتنا، ملوك في تفكيرنا، يعني في تصرفاتنا. يعني ما يجيش شي حد اخر اللي يغير من الافكار ديالنا ولا يغير من التصرفات ديالنا على قبله هو. يعني نغيروا الالاف على قبلنا، ماشي نغيروا راسنا على قبل الالاف. العكس صحيح، يعني نغيروا الالاف على قبلنا. خاصنا هادشي نحطوه قاعده. يعني القاعده المهمه في حياتنا هي غنبغيو اللي غيبغينا، غنقدروا اللي غيقدرنا، غنحترموا اللي غيحترمنا، غنهتموا باللي كيهتم بينا. من غير هادشي ما عندوش قيمه وما كنعرفوش. من غير هادشي لا وجود لك في حياتي، لا مجال للاعراب. من غير هاد الناس هادو، يعني خاص حتى حنا عندنا شروط في الحياه ديالنا. بغيتي تدخل لحياتي دي واحد الشروط، ماشي بالشرط يكون الانسان اللي كتبغيه او شريك حياتك،
بزاف ديال الناس، واخا يكون غير فرد في العائله اللي ما كانش قريب لك من قبل وبغى يولي قريب لك، يعني يقدر يطبق عليك داك القله الاحترام من بعد غيشوف واحد الاهتمام، واحد الحب اللي كثر ما كيستاهل. يعني ما يمكنش نبغيو غير الانسان اللي كنبغيو اولا شريك حياتنا، كنبغيو اي حاجه في حياتنا، اي شخص في حياتنا ولا في هاد الدنيا كنبغيوه، ولكن ما خاصناش نبالغوا، خاصنا حتى حنا عندنا شروط في حياتنا. هاد دخل لحياتي عندي هاد الشروط، قبلتي بهم مرحبا، ما قبلتيش بهم باي، راني كنتنفس بلا بيك، ماشي قاطع التنفس، هاي جيتي انت صافي رجع لي تنفس، لا انا كنتنفس بلا بيك. عايشين حياتنا بلا دوك الناس، يعني اللي غيبغيك كيف ما انت، بلا شروط، بلا اتيكيت. اللي غيبغيك كيف ما انت، لا ما نبقاو عطيو الناس داك الفوليوم اللي ما كيستاهلوش. كاينين الناس في حياتنا اللي يستاهلوا هادشي، كاينين الناس دي زامي او شريك حياه او انسان اللي كنبغيو اللي كيستاهل هادشي، وكاينين شي ناس اللي ما كيستاهلوهمش. يعني حنا ما كنعموش، ما كنديروش تعميم الناس كاملين ما كيستاهلوش، والناس كاملين مع داك الانسان اللي كيستاهل ضروري ما كتخلي ديك المساحه ديال تقدير المشاعر لك وليه، باش حتى شي واحد من بعد ما يتهان في ديك الغولاسيون اللي كتكون ما بين الطرفين، ما بين صديقه، ما بين بنت وصاحبتها، ولا بنت وصديق ديالها، وبنت والانسان اللي كتبغي، المراه والزوج ديالها. يعني كيكون داك المساحه ديال تقدير المشاعر ليا وليك، يعني بلا ما نعطيو واحد الفوليوم اللي ما كيستاهلو حتى شي واحد. وكاينين دوك الناس اللي كيتحطوا في هاد المواقف هذه، يعني ما نعموش، كاينين دوك الناس اللي كنبغيوهم اكثر لو كنعطيهم واحد الاهتمام وكيتقلبوا، ولكن ما كيكونش بسبب هذا التكبر ديالهم ولا داك التفكير السلبي اللي كيفكروا فيه، لا كيكون بسبب واحد الظروف اللي كتكون عندهم. يعني مضطرين انهم يتقلبوا، مضطرين انهم يبعدوا واحد الفتره ومن بعد يرجعوا. هاد الناس هادو ممكنش نطبقوا عليهم هاد الشيء، يعني عندهم واحد الدافع اللي يمكن اللي داروا على ودو هاد الشيء عندهم، ماشي هما الناس اللي كنبغيوهم وكنقدروهم وكنعطيهم اكثر ما كيستاهلوا، ومن بعد كيديروا واحد التصرفات اللي في شكل اللي كيحسبوا راسهم بانهم وصلوا للحد. لهذا ما نبالغوش في الحب ديالنا، كل واحد نعطيوه على قدو، واللي بغانا غيعيش معنا، واللي بغانا غيتقرب لينا، واللي ما بغاناش اصلا حنا في الاصل ما باغينوش. الموضوع ديال اليوم هو هذا، يعني كان تنبيه لبزاف الناس، واخا في هاد الوقيته هذه كثروا هاد المواضيع اللي كنحلوا فيهم الشخصيات، ومواضيع اللي يمكننا تحلينا كاع المشاكل وما تحطوش في نفس هذا المشكل. وكنشوفوا هاد المواضيع هذه ما كنديوش بالعين الاعتبار منهم، ما كنسبيراوش منهم، يعني صافي غير كنسمعوا داك الفيديو او داك الهضره من بعد كتفوت. يعني كنخليو راسنا في ديك الدوامه. يعني حنا في هذه الفتره هذه راه كاين بزاف ديال الحلول تلقاوهم عند بزاف ديال الناس، هادشي اللي ولا متداول، وباقي كنلقاو ناس اللي كيتحكموا فيهم ناس اخرين، ولا ناس تيغيروا من راسهم على ود ناس اخرين. لا، دوك الناس يتغيروا على ودك انت، يعني حياتك هذيك اللي تقدر دير بها بزاف ديال الحوايج انت اللي كتملكها. هذا هو الموضوع ديال اليوم، كنتمنى الموضوع يكون عجبكم وخديتو منه بعين الاعتبار واحد شويه ديال الاهتمام لراسكم. مازال غادي ندوي في مواضيع في هذا الاطار هذا. كنتمنى هذا الموضوع يكون عجبكم ونال الاعجاب ديالكم، كنبغيكم بزاف، وكنبغي نوجه لكم واحد الشكر للناس اللي كيدعموني، والناس اللي كيصيفطوا لي ميساجات في واتساب، في مواقع التواصل الاجتماعي، وكيشكروني يعني كيعاونوني في هاد البدايه اللي بديت في يوتيوب. كنشكركم بزاف بزاف، والناس اللي كنعرف والناس اللي ما كنعرفش، فريمون هاد المواضيع درتهم لكم نتوما. هذا الموضوع انا مستافده منه.